مرحبا، هل أقول نهارك سعيد أم مساء الخير بما أنك مقيم في البرازيل والساعة الآن لديك 4:30 عصرا؟ سأبدأ بكلمة أمازيغية عزيزة. أزول أزول مسعلي أزولي ثمنين تبدأ علي كولو تنمرت نشيان ختي نوبيانش. سعيد جدا بتواجدي معك بطبيعة الحال، وأشكرك على الاستضافة، وبطبيعة الحال هذا شرف كبير أن أكون حاضرا في قناة كردية التي من خلالها أولا وقبل كل شيء أوجه تحية إجلال وإكبار إلى الشعب الكردي الصديق الصامد الذي تربطنا معه أواصر المحبة والأخوة والصداقة والود والمشاكل المشتركة والأهداف المشتركة، ولو أن الجغرافيا تفرق بيننا حيث نتواجد على قارتين مختلفتين، نحن في إفريقيا وأنتم في آسيا، لكن لطالما رفع الكرد راية الأمازيغ، ولطالما رفع الأمازيغ راية الكرد في مسيراتنا الاحتجاجية وفي نضالنا، لأننا نعرف المشاكل المشتركة. ولعل أن في هذا اللقاء سنأتي على تفاصيل موضوع الموقف الأمازيغي من القضية الكردية. تنمرت نشيان أو سباس كما تقولون باللغة الكردية الجميلة، وشكرا مرة أخرى على الاستضافة. لك جزيل الشكر، أهلا بك. طبعا أنت مقيم في البرازيل. نعم، أنا مقيم في البرازيل، بالضبط في مدينة ساو باولو لمدة 4 سنوات أو أكثر بقليل، ولدي أشتغل لحسابي الخاص، لدي مدرسة لتدريس اللغات، ولكن أنا خريج يعني هندسة الخدمات الفندقية أو السياحية عفوا من جامعة أونجي بفرنسا. والجو هنا فعلا هي 4:30، ونحن الآن في البرازيل في فصل الصيف، يعني الجو حار والجو يعني جو الاصطياف وجو الذهاب إلى البحر والاستمتاع بالبحر. أنت حظك من السماء. أنا أحب البرازيل كثيرا، أحب لاعبي البرازيل، كرة القدم البرازيلية. جميل هو حضورك معنا كي نتعرف أكثر على هذا الشعب العريق، الشعب الأمازيغي الذي نحترمه نحن الكرد، ونتقاسم معه المأساة، نتقاسم معه الاضطهاد، الحرمان من الحقوق القومية. لذلك سوف أسألك عدة أسئلة، وأتمنى أن تكون هذه الأسئلة كافية وشافية لجميع ما يدور في عقولنا وأفكارنا. سأبدأ باسم الأمازيغ والبربر كلاهما اسم لشعب واحد، فهل لك أن تحدثنا بشكل مختصر ومفيد عن تاريخ هذا الشعب؟ أولا أبدأ بالتسمية. التسمية الحقيقية والوحيدة لشعبنا هي الأمازيغ. أما كلمة بربر فهي كلمة قدحية كان يطلقها الرومان على كل حضارات غير الرومانية، وهي بربر تأتي من بربروس أي غير متمدن أو غير متحضر. فبالنسبة للرومان كل من هو غير روماني فهو بربري، فالويندال بربر والفيكينج بربر والعرب بربر، وكل من هو لا ينتمي إلى روما باعتبارها آنذاك مركز الحضارة يعتبرونهم بربر. وبطبيعة الحال المؤرخون العرب عندما يعني في فترة الاستعمار الاستيطاني في عهد الأمويين اتخذوا هذه التسمية وأطلقوها علينا. أما الأمازيغ فلم يسموا أنفسهم بتاتا بالبربر، بدليل أن في اللغة الأمازيغية كلها من ألفها إلى يائها إن صح التعبير لا يوجد فيها كلمة بربر، أو لا توجد أي كلمة مشتقة من هذه الكلمة، يعني بالباء والراء والباء والراء لا وجود لها. الأمازيغ من هم بطبيعة الحال هم السكان الأصليون
أول من وضع قدمه في منطقة شمال إفريقيا. الأمازيغ موطنهم يمتد من واحد سيوة في مصر في محافظة مرسى مطروح التي تبعد يعني حوالي 800 كيلومتر عن العاصمة المصرية القاهرة، والتي فيها معبد الإله أمون. نحن لدينا إلى يومنا هذا أسماء مذكرة شخصية بهمون يعني. ويمتد على هذه الرقعة الجغرافية إلى حدود ما يسمى الآن بالجزر الجعفرية التي توجد تحت الاحتلال الإسباني، مرورا بالساحل والصحراء بطبيعة الحال. نتكلم عن موريتانيا، عن أزاوات في شمال مالي والنيجر وحتى بوركينا فاسو، والطوارق الذين هم أمازيغ الصحراء الكبرى التي توجد في الشمال الإفريقي. إذن هذا هما موطن الأمازيغ، بالإضافة إلى أمازيغ الدياسبورا الذين يوجدون خارج أرضنا التاريخية. إذن هذا هو موطن الأمازيغ. والأمازيغ يقول بعض المؤرخون، نأخذ على سبيل المثال المؤرخ الفرنسي برنار لوغون، حينما يقول بأن الأمازيغ نزحوا من منطقة القرن الإفريقي التي تعرف الآن بالقرن الإفريقي، يعني بين مرتفعات إثيوبيا ومنخفضات إريتريا الحالية، ونزحوا جهة الشمال 20,000 سنة، منذ 20,000 سنة يعني مضت. وكانوا أول من استوطنوا أرض شمال إفريقيا، وأقاموا بها حضارات تسمى حضارة الأمازيغية، وتكلموا لغة تسمى اللغة الأمازيغية. طبيعة الحال هناك كتب ومراجع أخرى تثبت أن الأمازيغ هم أول من استوطن شمال إفريقيا. هناك بطبيعة الحال الدراسات الأركيولوجية والطوبونيميا، يعني علم أسماء الأماكن والجغرافيا والتاريخ إلى آخره، الذي يثبت كل هذا، بالإضافة إلى أن هناك يعني اكتشافات أركيولوجية كالنقوش الصخرية لا سيما في منطقة الصحراء التي لا زالت التي لا زالت تسجل يعني حروف اللغة الأمازيغية العظمى، الذي تمتد تاريخها إلى ما يزيد عن 5000 سنة، بالإضافة إلى الاكتشاف الكبير الذي يعني خلخل يعني المفهوم الذي كان عند البشرية ووعيها بتاريخها. اكتشاف أقدم إنسان الذي يمتد إلى 315,000 سنة، خلافا للإنسان الأقدم الذي كان اكتشف في إثيوبيا، اكتشف في جبل إيغود بالمغرب، ويمتد تاريخه إلى 315,000 سنة. إذن أقدم إنسان يعني الإنسان العاقل أومو سابيان، أقدم إنسان إلى يومنا هذا الذي اكتشف في جبل إيغود، يعني في شمال إفريقيا، موطن الأمازيغ. وبالتالي نحن نفتخر أيما افتخار بانتمائنا إلى هذه الحضارة العظمى. طبيعة الحال تم تشكيل أو تأسيس دول وإمارات أمازيغية قبل الاستعمار الاستيطاني العربي الإسلامي. بطبيعة الحال كانت مستقلة وذات سيادة ومؤسساتيا منتظمة اقتصاديا وسياسيا واجتماعيا. بطبيعة الحال نتكلم عن أشهرها هي مملكة نوميديا التي تمتد يعني على ما يسمى اليوم بالجزائر، وقسم من تونس وقسم من ليبيا الحالية إلى آخره، ثم مملكة موريتانيا التي هي يعني المغرب ثم وجنوبه. هذه كانت مملكتين يعني أمازيغيتين معروفتين في التاريخ، وعرفت ملوك عدة، منهم الملك الذي أحمله اسمه يعني الملك يوغلتن، وهو ملك نوميدي الذي حارب روما ثم تم أسره ومات في سنة 105 قبل الميلاد. ولا زالت يعني لا سيلول بالعربية نسيتها، يعني المعتقل الذي مات فيه لا زال يزار إلى يومنا هذا من طرف السياح في روما عاصمة إيطاليا. بطبيعة الحال هذه المماليك احتلت من طرف الرومان، وكانت هناك موجات من التلاقح بين الثقافات والحضارات، لكن طبعا بقيت الأمازيغية دائما هي الحاضنة والمذوبة لهذه الثقافات الوافدة، التي كان الأمازيغ دائما يعتبرونها عنوان غنى وعنوان ثراء، لكن دون أن يعني يسمحوا بطمس هويتهم ولغتهم. وماتت جميع اللغات التي تعايشت مع الأمازيغية، حتى المكتوبة منها، حتى اللغات التي يعني كانت عنوان حضارة كبيرة يعني كالسوريانية إلى آخره،
والتي اندثرت واستمرت الأمازيغية اليوم علماء اللسانيات يعتبرونها يعني معجزة لغوية بكل المقاييس، التي هي كانت ظلت لغة شفهية إلى أمد قريب. ثم بطبيعة الحال جاء الاستعمار السلطاني العربي الإسلامي في عهد الأمويين، أو ما يسمونه التيارات الإسلامية الحالمة بعودة الخلافة بالفتح الإسلامي. ثم بعد هذا الاستعمار قام يعني المحارب الكبير ميسر المطغري الأمازيغي بتجيش الجيوش ودخل في حروب مع الأمويين، ثم هزمنا العرب وتم فصل المشرقي عن المغرب، ثم على يد خالد الزناتي لترصيد مكتسبات هذه الحرب التي انتصرنا فيها وانفصلنا عن الشرق وعن العرب. وثم تأسست بعد ذلك بطبيعة الحال ممالك أمازيغية وحروب معروفة، يعني حتى الأصدقاء في الشرق لابد أنهم يسمعوا بمثلا أكسيل، أو كما يسمونه العرب بكسيلة، وأكسيل في الأمازيغية يعني النمر، يعني يسمونه بكسيلة البربري، وهو أكسيل الأمير الأمازيغي الذي قتل يعني دعنا نقول أول داعش إرهابي في منطقة شمال إفريقيا، وهو عقبة بن نافع، الذي يعني أذل الأمازيغ وقطع يعني أذانهم، وقال له، ويقول المؤرخ حتى تضع إصبعك على أذنيك فلا تتجرع على أسيادك العرب إلى آخره. ثم هناك بطبيعة الحال تأسست ممالك وإمارات بعد ذلك، يعني عندما أصبح الأمازيغ مسلمون، كإمارة نكور وسجل ماسا وبرغواطة في الوسط، وإمارات كثيرة، ثم إمارة الأدارسة التي هي إمارة صغيرة، ولكن التاريخ الرسمي المغربي بطبيعة الحال يربط تاريخ الوطن بكامله بتاريخ هذه الإمارة الصغيرة، لأن النظام الملكي في المغرب ينحدر من نفس الأسرة، فبدأوا التاريخ من الأدارسة، في حين أن إمارة صغيرة امتدت ل 28 سنة فقط. يعني يمكن أن نتعرض بعد ذلك للحديث على التزوير الكثير للتاريخ حتى يعطوا لأنفسهم شرعية، التجارات العروبية والتجارات الإسلامية أقصد. هذا هو تاريخ الأمازيغ، تاريخ نضالي، تاريخ مقاومة، تاريخ يعني نسميه نحن بالأمازيغية تقرولة، وهو يعني كلمة تجمع مجموعة من المعاني، يعني الصمود والثورة والجهاد، جهاد بمفهومه الشريف وليس بمفهومه الديني، يعني بمفهوم التضحية من أجل الأرض ومن أجل التربة ومن أجل الوطن. ثم يعني نحن شعب لا نقبل الهوى، لا نقبل الذل. ثم بطبيعة الحال يعني استمر الحال بعد ذلك، وتعاقبت يعني الدول والإمبراطوريات كالموحدين مثلا والمرابطين إلى آخره، إلى أن وصلنا مثلا إذا كنا نتكلم في المغرب في بلدي، وصلنا إلى الدولة العلوية، يعني 4 قرون مضت يعني. ثم جاء يعني الدولة العلوية، ثم تأسست، نزحوا من سجل ماسا، يدعون بطبيعة الحال القصة يعني لا فيرسيون اوفيسيال، او يعني السردية الرسمية تقول بأنه هم من أصل يعني من نسب، يعني ينحدرون من نسب النبي الإسلام محمد، لكنهم نزحوا من قبائل سجل ماسا، من قبائل صحراوية، يعني من الصحراء الأمازيغية، ثم أسسوا دولة. وبعد ذلك جاء الاستعمار الفرنسي وحاربه الأمازيغ حتى طرده بطبيعة الحال بقوة السلاح. ثم أخذنا الاستقلال، ولو أنني أفضل أن أضع كلمة الاستقلال بالنسبة لوطني بين قوسين، لأنه لا زلنا لم نصل إلى الديمقراطية الحقيقية والسيادة الشعبية، لا نعيش بحبوحة الديمقراطية كما تعيشها مثلا الدول الأوروبية أو الأمريكية إلى آخره، ولكن على الأقل الاستقلال الرسمي يعني من الاحتلال، دعنا نقول العسكري المباشر الفرنسي سنة 1956. وبعد ذلك استرجعنا الأقاليم الصحراوية الأمازيغية المغربية سنة 75، وبعد ذلك سنة 79.
ولا زلنا اليوم الأمازيغ منذ 1956 أي منذ هيمنة السلطة المركزية على القبائل الأمازيغية التي كانت تسير حياتها بشكل أمازيغي 100% من لغة وثقافة وأعراف وقوانين وضعية تكتب على الألواح إلى آخره، إلى تم ربطنا قسرا بالنظام المركزي الذي دمر وهمش واحتقر الهوية الأمازيغية واللغة الأمازيغية، وتم إدخال المغرب قسرا بعد طلبين للالتحاق بالنقابة الفاشلة المسمى بالجماعة العربية، حتى أصبحنا دولة تسمى رسميا بدولة عربية، والشعب الذي هو شعب أمازيغي أصبح يسمى بالشعب العربي. وتم طحن يعني تدمير الأمازيغية في الإعلام وفي المدرسة وفي الشارع وفي المجتمع المدني وفي الأحزاب السياسية وفي النقابات. يعني كل هذه القنوات تصريف المعلومة التي تحتقرها الدولة وهي تحت يعني وطأة الدولة، أو ما نسميه نحن في المغرب بالمخزن، الذي هو تيار عروبي يعتمد على القومية العربية ويعتمد على الشرعية الدينية، مع الأسف الذي دمر الأمازيغية. ونحن منذ خمسينيات القرن الماضي بطبيعة الحال نناضل، حققنا بعض المكتسبات يمكن أن نأتي إلى ذكرها خلال النقاش، ولا زالت الطريق طويلة. نقول نحن بالأمازيغية في مسيرات احتجاجية في الشوارع، شعارنا أسوري فسوري فبريدي سوري غزيف، أي بالعربية خطوة خطوة، ولكن الطريق لا زال طويلا. ونحن ما يميز النضال الأمازيغي الحالي، يعني إذا كنا نتكلم عن اليوم، ما يميز النضال الأمازيغي بطبيعة الحال هو النفس الطويل. من عول ومن يعول ومن سيعول على أن الأمازيغ في يوم من الأيام سيتعبون من هذا النضال وسيسمحون بهيمنة التيارات العربية والتيارات الإسلامية، فهو كالذي يقامر على الحصان الخاسر. نحن لدينا النفس الطويل، نحن مستعدون للموت من أجل قضيتنا الأمازيغية، وسنناضل إلى الوصول إلى جميع الأهداف المرجوة بإذن الله. سوف تصلون. أريد أن أسألك، هل لباسك هذا أو ثيابك هذا لباس أمازيغية؟ طبعا هذا هو الجلباب، تطور مع الزمان، ولكن الجلباب هو جلباب أمازيغي بطبيعة الحال. نرتدي يعني تحته أنواع من السراويل، وفي الأرجل في رجلنا يعني نلبس حذاء أصفر اللون في غالب الأحيان. يختلف الجلباب والحذاء والسروال والقميص يختلف من منطقة إلى أخرى، الألوان تختلف من منطقة إلى أخرى، لكن هذا اللباس خاص بشمال إفريقيا، لا وجود له في العالم، يعني لا من ناحية الطرز ولا من ناحية يعني زخرفة الثياب، ولا من ناحية يعني الديزاين. يعني الثياب هو خاص بشمال إفريقيا، بطبيعة الحال تطور مع الزمن، وهذا شيء محمود. وهناك الآن تنظم في المغرب يعني دي ديفيلي دو مود، يعني بالعربية نسيتها، يعني يعني ماذا مسيرات للموضة، يعني تنظم خاصة بالجلباب وبالقفطان الذي هو لباس المرأة، الذي كان في وقت من الأوقات لباس الرجل أيضا، وهو يعني تطور من سنة إلى سنة. ويعني هذا عنوان يعني حضارة، وهو أعتبره منتوج الذكاء الأمازيغي في يعني الهندام. جعلتني أذهب إلى اسم أو معنى الأمازيغ عندما تكلمت عن الصبر، النضال لمئات وآلاف السنين. إذن هل بالفعل كلمة أو اسم أمازيغ تعني الرجل الحر؟ كلمة أمازيغ في الحقيقة هي كلمة مركبة من مازيغ ومن الحرف أ الذي يسبق مازيغ. أ بالنسبة في اللغة الأمازيغية هي حرف كياء النسبة في اللغة العربية مثلا نقول أمازيغ. إذا أردت أن أتكلم بالأمازيغية وأقول فلان مثلا كردي أقول أكردي، يعني نسبة إلى الكرد. وأمازيغ يعني هي تعني الرجل الحر أو الإنسان الحر بشكل عام، وهي أيضا تعني غير المزور. مثلا عندما نقول ورغ أمازيغ يعني الذهب الحقيقي غير المزور، أو مثلا عندما نتكلم في النباتات يعني نقول مثلا هذه النبتة أمازيغية يعني حرة
غير مزورة حقيقية. إذن هي لديها المعنيان معا إذا صح التعبير. ونعم إذن أمازيغ عندما تطلق على الإنسان يعني الرجل الحر، الرجل النبيل. وبطبيعة الحال أمازيغ اللغة أيضا أوال أمازيغ يعني الكلام الأمازيغ.